رحاب رحاب يا شيخ محمد، حيا حيا ومرحبا واهلا وسهلا، يا صباح الفل، يا صباح الورد، يا صباح الياسمين. انا اشكرك يا اخي محمد، انا اشكرك انك جالس معي بالمستشفى. الله يفتح عليك ويحفظك يا صاحبي، انا افدي قلبك. كلهم ولا بواحد من اصحابي جاء، ولا حتى واحد اتصل بي اتصال ولا قال لي كيف ابوك، ما عدا عبد القادر غالب مرشد. الله يشفي ابوك ان شاء الله شفاء عاجل. يا رب يا رب، انا اشكرك يا اخي محمد، انا افدي قلبك. والله كلهم ولا حتى صديق ولا اخ ولا واحد كذا بدي قال لي كيف ابوك. حتى اقرب الناس يعني من 25 رمضان وانا بالعنايه المركزه بمستشفى الصحاب، ورجعنا ذحين احنا بمستشفى الكويت. تمام والله ما بصديق واحد، كنت اقول بو اصدقاء مليان يسالوا عني يقولوا كيف ابوك، ولا كلهم انا داري ليش خايفين، ولا حتى واحد قال لي كيف انت يا امين ما فعل ابوك كيف. ليش تقول ليش؟ الحمد لله على كل حال، ربنا يشفوه. امين يا رب. دحين لو هو ابي يعني من الناس الكبارات من الاغنياء ذوك المعاريف، والله العظيم انه الفهم يتصلوا ويسالون، لكن لما هو فقير ومسكين وهذا والله ما ابو واحد سئل. حتى اليوم قريبين من الاسره ناس يعني من قريبين لي، والله ما اتصلوا ولا سئلوا ولا ما فعل ابوك ولا كيف هو ابوك. ما انا داري ليش تقول ايش الغرض، واحنا اخوان واحنا اصحاب واحنا يعني ما اشتيش منهم حاجه، والله ما اشتي من احد حاجه الحمد لله. يعني واحد يفعل جهده متى ما اقدرش امسك روح كل البيت. اصحاب واصدقاء مليان. ان تفعل ما بواجبك وما بطاعه الله، وربك يشفوه ان شاء الله شنو واحد خير ان شاء الله. الله كريم يا رب بحق هذه الساعه. احنا جلوس احنا بمستشفى الكويت. ابي انا راقد، الله يشفوه ويعافوه بحق هذه الساعه يا رب. المهم يا اخي محمد روح القدلاك ويلك ملك. الله معاك يا اخي. انا افدالك روح ورقتك لك. مع سلامتك. في امان الله.